Talk with the flowers, talk with me for hours. Tell me all that brings you. السلام عليكم، شلونكم يوتيوب؟ ان شاء الله زينين. اليوم حلقة جديده، محتوى جديد، vlog جديده. هذا ميجو، سلم ميجو. ميجو، شو رايك وانت صيتك وصل للعراق؟ اليوم راح نروح نخيم من صدق، مو مثل البارحه. ال vlog مال البارحة كانت صعبة لان كان عندي شغل وموعد، كنت متاخر وكان لازم يعني الحق، فقطعتها شورت. بس هالمرة تختلف من vlog عدله. بس قبل لا ابدي ال vlog مال اليوم، ايش راح يصير هسه؟ اسوق لي المشاوي مال التخييم او الاكل مال التخييم. وبعد شو احتاج؟ ما احتاج شيء، ما اعرف. نروح ونشوف، يلا. Down inside. I know, down inside, down inside. Your heart, your heart. وقفت محطة سريعة هسه، مشاي، سوبر ماركت. لازم اجيب لحم سلة، نجيب لحم وصمون، لان نسينا نجيب صمون، ولحم ما شوي ما عندنا. لازم نجيب حبشكات بها خير. هسه شو اختار؟ مو مفروم، نجيب ستيك احسن. مو هاي اللحوم ما شوي، فناخذ واحد من هذا يصير يتقطع. هسه ناخذ بس ذني الاثنين، هذا وهذا. مواعين، نحتاج مواعين disposable، مواعين disposable. خبز بقى بس، so بس نجيب خبز، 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 خبز. منين اجيب خبز؟ اللي اريده اني pita bread، pita. No. على فكرة انا طالع ويا العائلة اليوم، so لازم عصير هالمرة. المرة اللي فاتت ماكو لا عصير لا شاي، كل شيء ماكو جبنا، لازم نجيب عصير. على فكرة شلت الكاميرا وواحد يحكي بيها هيك قدام العالم كلها، احس روحي مخبل، دا احكي ويا نفسي، بس هاي كلها لكم. Excuse me، sorry. هنا أنا متاهة. فستق، نجيب فستق، كرز فستق. لا والله فستق. Oh، right there. عصير المفضل اني passion fruit، هذا يخبل، طعمه مو طبيعي، طعمه فد شي. ما بقى شيء ونوصل للبحيرة اللي احنا قاصديها. اشوف خضار يخبل. Your heart, your heart, وصلنا جزء من المكان، ببقى شيء ونوصل للمكان. هذا الخبل، عوف ميجو بحاله. مو هذا الطريق. بس شوفوا وضعيتي، هاي مشاكل التخييم. تدرون ايش قلت ثاني؟ احمد Vlogs، ما حد ما يوقفنا، نوصل رقم واحد. يلا، ووصلنا اخيرا للمكان المقصود به. تعبت، مشي طويل كان، بس المكان يخبل. كنت دائما اروح اقمز من ذيك الصفحة، وقمزه بعد اعلى من هناك كلش ابعد، اروح لفد شوية دائما كنت اقمز منها. بس إيه، هذا المكان والتخييم راح يكون هنا. خلوا يكون مكان مال التخييم مالتنا، عندنا مال التخييم. الخيمة دا افكر يا اخليها هنا يا اخليها هنا، اعتقد هنا احسن. لازم هسه اروح ابدل مكان السيارة لان المكان طبقتها بيه مكان مو قانوني، فلازم اروح وارد ارجع اصب الخيمة واسوي اغراض. يلا، اقدر اتمشى بالطبيعة بدون اي وزن. الله، والله الطبيعة حلوة هنا. شغله واحدة نسيت اجيبها، كلش مهمة واهم من التخييم كله، مال بق، بخاخ مال بق. هذا البخاخ شنو؟ ارش عليه البق ولا يوصل لي. تعرفون اني اسمر والبق يحب الدم الحلو. شابالكم. اعز شيء بالغابات شنو؟ انه الاشجار كلها تتشابه وتتيه طريقك، فلازم على شنو تباوع؟ على الاحجار اللي بالقاع. هذه الاشياء تكون بالنسبة لي هاي الدالة الي، لان الاحجار مو كلها تتشابه. هو هذا الطريق، هو هذا الطريق. انا اتذكر انه هذا الطريق ما بيه حجر، هو ذاك بيه، ذاك بيه، وهذا بيه، بس هذا الطريق الوحيد اللي ما بيه حجر، واللي هو الطريق اللي جينا بيه. والحجر ما يبدي هنا، الحجر يبدي هناك، بدا الحجر هنا بالضبط. هاي فتشي نقطة دالة إلي أني، بس أنا هاي طريقة الأحجار هاي أنا تعلمتها بنفسي الصراحة، لا شفتها على يوتيوب ولا أي شيء، مخي هيك يشتغل، ال GPS مالتي هيك، والله كريم. طبعا المكان مرعب بالليل. هسه انا شغله واحدة خايف منها، لان هنا يلقطوها لقط، السيارة طابقه غير قانوني، بس انا ايدي على قلبي الصراحة، خايف لا شايليها، لين يشيلوها، تعال ادفع 300 دولار وانت طالع تتونس، شيلك بيها، خل اروح وديها بغير مكان احسن لي. هي زين والله عرفوها، بس هاي السيارة اللي بصفي كانت شالوها، ايش حكيت؟ يلقطوها لقطة، اي شايليها، هاي الاثار مال السحب. حماله جت هنا شالتها وانطلقوا، وهسه راجعين على سيارتي، بس راح يجون يتفاجئون لان اني مو هنا حبيبي، انا قانوني. هم زين هسه تذكرت اهم شيء بالرحله كلها، وهذا المي حتى اهم من المي والله، والزيت زيتون نسوه هنا. تمام، ننطلق. الصراحة احسن شيء صنعوه البشرية ابو الجعب، بطلين مي، تليفون. الاجواء بهاي المدينة كلش حلوة بالصيف، لهذا السبب كلش مشتاق لهاي المدينة بالصيف، لان كنت ما عندي شيء اسوي اروح البحيره، ما عندي شيء اسوي اروح لل beach. بس احلى شيء بهاي المنطقة انه هي منطقة صغيره، هاي المنطقة جزيره، الشيء الوحيد اللي رابطنا ببقية الولايات المتحدة جسر واحد. الطريق اللي اتمشى اني كلش بعيد، لهذا السبب وديت اهلي من طريق ثاني لان اقدر اطبق السيارة قريب وخليهم يمشون. بس راح اصعد تله لازم، وراح ارد انزل التله. الله كريم. اوف، هسه لازم انزل هيك من هنا. اظن اللوحات اللي هنا اقدم مني، اول ما جيت للمنطقة هي نفسها ما غيروها. اني اهم شيء عندي الصراحة انه السيارة ما انشالت، اهم شيء هذا عندي، لان دوخه راسي ووجع راس وقاعد ادور وين ودوها. تقريبا انا وصلت للمكان، هو هياته كلش قريب، بس اخذ استراحة بسيطة لان تعبت، مشي هواية كان. هنا أنا راح يكون المكان مال خيمه، بس خلينا ننظفه. مثل ما تشوفون خلصت الخيمة، كان حلو، بس راح ابدي النار، شغل النار هنا لو هناك. ارويكم الوضعية، هاي هنا راح اشغل النار، افكر على مود المشاوي والفحم. اهم شيء من واحد يريد يسوي نار يكون عند عوادين صغار، هاي اهم شيء. هاي هنا خل ارويكم شلون راح اشغل النار. Your heart, your heart. وهسه نخلي اللحم شوي شوي نقرها على مود نطبخ الحجر. بين ما اللحم شوي ينشوي اروح ارويكم المكان اللي احنا بيه. نزلته شوية صعبة تكون، نزله عالية هاي شوية. هذا المكان اللي احنا حاليا بيه اسمه Gloucester Quarries، واحدة من احلى الاماكن موجودة. Amigo، شو تريد؟ يريد ينزل. No, stay. راح يتدخن اللحم كله، راح يصير كلش طيب. وهذا اللحم خلص هياته كله تمام. بقت الخضروات جوا. حار. يا اخي انا بالاجواء ملك، بس شوف الجو، والله هي شوف الدنيا. طفت الكاميرا بس بالتليفون، راح اروح ارويكم المكان الجلاف اللي قلت لكم عنه، هي كلش عالية الصراحة، 36 قدم، تله كلش عالية، قمست منها مرة اني، بس شنو اسوي جاي لخ هنا خصوصي للقمز للتلات العالية، بس الصيف جاي فمو بس هذا المكان راح اجي، راح اروح لاماكن بعد احلى واماكن بعد اكبر، فلا تريدون تتابعوهن وتشوفوهن لا تنسون like و subscribe، ساعدوني كلش ونشروا الفيديو. طبعا احنا تقريبا وصلنا للمكان، بس هنا الظاهر صاير حريق، المكان كله صار بالحريق، بس مطفي على السريع زين. الحمد لله شكرا على كل شيء. بس وصلنا المكان اللي قلت لكم عليه، هي التلة العليا، يعني كلش فظيعه، وشلون قمزتها وشلون صارت عندي الشجاعة انه اقمزها ما اعرف. وصلنا للمكان، بس شوف التلة شعياتها من هنا. ارتفاعها رهيب، فالشجاعة اللي واحد يتملكها لازم تكون فظيعة. لسه اكو منطقة لخ من هناك مفتوحة شوية، اقدر ارويكم بها العلومات التلة هاي. صح حراماتها محروقة، والله حراماتها محروقة فظيعة. يجوز هم حارقيها، ما اعرف، ما مبين. ايه ذيك بالضبط، هذا كل المرتفع، هذا من هنا. المكان بالليل مرعب، بس شوفوا هاي. ما راح تظلم الشمس، ما بقى شيء. هنا مو ختمة الحلقة، اشوفكم بالحلقة الثانية. لا تنسون like، subscribe، شاركوا الفيديو، ساعدوني كلش. مع السلامة.